السلام عليكم خوتي وخواتاتي، معكم خوكم اسماعيل من لاشين ديالنا مازا جيني سيفيل. كنتمنى تكونوا مزيانين. بالنسبه للناس اللي يلا دخلوا جداد ولا غادي يشوفوا الفيديو ديالنا، كنتمنى باش يديروا سبسكرايب ويفعلوا الجرس باش ديما يوصلهم الجديد ديالنا. حنا كل سبت وحد كنديروا لي زيكزيرسيس، كنديروا لي فورماسيون ديالنا تاع لا جيني سيفيل. وبالنسبه للناس اللي قدام معانا وديما مشجعيننا ديما معانا، ما يبخلوش علينا بلي جيم ديالهم باش يحفزونا مزيان ومزيان. اليوم ان شاء الله جيتكم بواحد ليكزيرسيس تاع البراتيك. ديما في البراتيك كيحطوا لنا واحد 30 بوان ولا في التالي تاع الكونترول اي كاليتي. كيحطوا لنا واحد السؤال تاع سيتي لي ريسك لي بروفونسيون ا بروندر بور اسوري لا سيكوريتي تاع الشونتي ديالنا، سواء كان الشونتي تاع الروت ولا سواء كان تاع الباتيمون. المهم هذاك لا كيستيون ديما كتحط، وما بغيتش الواحد يزقل هادوك النقط هكاك لله في سبيل الله. يقدر غير يحفظ ويجي يحطها نيشان، يشوف غير البروجي اللي عنده اللي خدام فيه واش تابع لا كونستركسيون ولا تابع لي روت. انا كنت درت لكم واحد 13 باج صوبتها لكم، خدمتها، درت فيها بحال ريزومي، درت فيها الروت ودرت فيها لا كونستركسيون من ا جوسكا زد. قديتها وصوبتها مزيان باش نعاونكم بها، نعطيها لخوتي يخدموا بها فين ما مشاو يخدموا بها. وكاين صحاب النقله حتى هما تخدم لهم ان شاء الله. كاين صحاب النقله يحطها يصغرها قدامه ويحطها ينقل بها اللي بغا. احنا ما كرهناش كلشي ان شاء الله ينجح وكلشي يكون عنده الباكاج مزيان وخدام مزيان، والله يسهل على كل واحد اخوتي. عندنا الطابلو نتاع المود اوبيراتوار، هو اللي كيتحط ديما ملي كيقول لك هذاك السؤال نتاع سيتي لي ريسك et les préventions à prendre pour assurer les sécurités des ouvriers. Les ouvriers كنشوفو عندنا الاوبيراسيون وعندنا المود اوبيراتوار وماتيريال اي ماتيريو اوتيليزي ولي ريسك بريفيزيبل ولي بروفونسيون. هنا اول حاجه في لا كونستركسيون عندنا التيراسمون عندنا سواء كيكون ميكانيك سواء كيكون مانيوال. التيراسمون عندنا في الديكاباج لا كروس دو فويل شارجمون ديشارجمون دو رومبلي. اول حاجه هي اللي كنديروها المود اوبيراتوار ديالو ليكتور دو بلان دو ماس لي بلان دو بيكاج. مهم باش ما نطولش عليكم في الفيديو، ها هما تراسي دي فويل. عندنا لي ماتيريال لي ماتيريو اوتيليزي. عندنا النيفلوز لي بيلي هيدروليك كاميون لي شارجور نيفلوز لي تراكتور بيل. المهم انا اخترت لكم داكشي حدو قدو باش ما نطولش. عندنا لي بولمون دي باروا دي فوي في لي ريسك لي زاكسيدون دي فييكول. يعني يكون عندنا شونتي بزاف، شي شونتي كبير فيه لي فييكول بزاف، يكون لي زاكسيدون تاع لي فييكول ولا اي بولمون دي باروا دو فوي. لي باروا دو فوي هو لي بولمون هو الرديم يطيح ملي كيكون عندنا لا بروفوندور كبيره. ولي بروفونسيون هما الاحتياطات اللي خاصنا ناخدوها. عندنا تيراسمون مانيوال كذلك. هما لي ماتيريال هما لي ماتيريو اللي كيخدمو بهم لي زوفريي. لي ريسك ولي بروفونسيون. عندنا الفونداسيون سوميل ايزولي سوميل كونتيني. شوف انت على حساب شنو عندك في لا سوميل. هاني الماتيريال اللي كيخدمو بهم. لي ريسك اللي قد وقعوا هما الكونفونسيون الاحتياطات ديالنا. اونبوي عندنا جوج حفار اونبوي ولا اونبور.
هادي أمبوي observation لي ماتيريو لي ماتريال لي ريسك الاحتياطات. نجيو هنايا أمبيو هاهما مسائل. عندنا في الرادي جينيرال المسائل ديالهم تاع الرادي جينيرال. عندنا البوطو ولي بودر والشيناج او لونغرين هاهما هنايا رياليزاسيون دو بوطو رياليزاسيون دي بودر رياليزاسيون دي شيناج اي لونغرين. شيناج و لونغرين جمعتهم بجوج حيت تقريبا ما كاينش فرق بيناتهم بحال بحال. هاهما لي ماتيريال لي ماتيريال اللي كنستعملو الكوفراج المارطو الفيل اون بلون بداك الميزان الفيبرور البيطون لي زارماتين. المهم كلشي ما خليتكم حتى حاجه كلشي درتو هنايا كاع الحوايج المهمه واللي كتقراو عليها درتها هنايا. ولي ريسك ديالنا والاحتياطات اللي خاصنا ناخدوهم ملي نكونو نخدمو لي بوطو ولي بودر ولي شيناج. كذلك هنا في لي دال لي بلونشي لي دال كذلك هما مسائل كيفاش كتخدمو كيفاش ناخدو لي بروفونسيون ديالنا. عندنا هنايا الماتريال لي ماتريال اللي كان الوردي البودري كوفراج بوغ لي بودر كلشي راه هنايا. لي ريسك ديالنا الاحتياطات اللي خاصنا ناخدوها ملي نكونو نديرو لي دال ديالنا. لي زسكالي كذلك. انت كتشوف غير البروجي اللي راهم حاطين لك في البراتيك سواء كان كيهضر على روت سواء كان كيهضر على لاسينيسمو سواء كان كيهضر على شي دار شي باتي من دار شي بوطو قال لك حسب بوطو ولا حسب شي بلونشي ولا انت غادي تجي في المود اوبيراتوار تقلب على شنو راه عندك في البروجي. بحال عندنا لي بوطو لي بودر وشيناج لونغرين ولا دار انا هبط على هادشي كيما هو كاع ما تفكرش كاع ما طلع هكا ولدي غير هبط عليهم نصك داك 30 نقطة وليدي كاع ما تزقلهاش ولا ها بنتي بدا بهم هما الاولين. كنا في هنايا عندنا كنا في لادار في لي زيسكالي هما لي زيسكالي المسائل ديالهم لي ريسك والاحتياطات وكلشي. عندنا الطواتير دو تيراس نتاع السطح داك لي طواتير كذلك ها هو المسائل ديالهم. عندنا المير اكلوازون الحيطان والفريق نتاع الدار داخل وكذا المسائل ها هما الحوايج ديالهم المورتي لوندوي البريك لي ريسك ديالو. فيريفي لي الاحتياطات اللي خاصنا. عندنا هنا لا ريزو داسينيسمو هو لا ريزو داسينيسمو. في لاسينيسمو ملي كيكون عندنا شي عطاوك شي اونتيسمو ديرها لاسينيسمو بها بالقوادس بلا بورتور توفنو كدا هادي ها هو كلشي راه هنايا ديك الماتيريال اللي تخدم به لي ريسك. المهم انا عاونت في سبيل الله لي طرونسون دو روت. واحد الطرونسون تاع الروت يعني تخدم على واحد الطرونسون تاع الروت هو غادي يعطيك في الطرونسون تاع الروت كيعطيك 30 متر يعطيك 50 متر ولا 1 كيلومتر كتخدم عليها. ماشي يجي يعطيك بروجي تاع بولفار قدو قداش غتخدم على واحد الطرونسون في البراتيك. هما لي ماتيريال كاين ماتيريال تخدم بيهم نيبلو شارجور كاميو اروزاج كاميو فينيسور كومباكتور كاع المسائل ولي كوش جي ان ا 040 كوش دو باز. المهم كلشي ها هو لي ريسك اللي يقدروا يوقعوا لنا في الشونتي نتاع لي روت والاحتياطات اللي خاصنا ناخدوها. ها هو خوتي هذا بالنسبه للناس اللي راهم نعطيهم هذا نصيفطو لهم وكذا خليو لي الجيميل ديالهم في الكومونتير في اليوتيوب وانا غادي نصيفط لكم انفو غادي نلقى كومونتير ونخلي لي الجيميل ديالك غادي نصيفط لكم اوتوماتيكمون غير نلقاه نصيفطو لك في سبيل الله الخوتي. نتمنى بالله يكون عجبكم الدرس تاع اليوم وشكرا.